حكايتي اليوم على الوجدان، سيجار بالمكسرات والفواكه الجافة، حاجة بزاف بنينة. تبعوني. حمصت كمشه لوز وكمشه جوز في فرن متوسط، نخليهم يبردوا. نجيب حبيبات مشماش مجفف ونقطعهم خشين، نحطهم في bol ونزيد عليهم شوية زبيب وننفخهم في المزهر باش يطراو ويتنسموا. والمقادير نتاع الحشو غادي كاع تصيبوهم تحت la vidéo في la description. نجيب الجوز ونقطعه تقطع خشين غير بالخدمة، ونطحن اللوز في ال robot، mais لازم يكون مرحي خشين هو تاني. نحط حلوة الترك في الماعون ونفتتها ونزيد عليها اللوز، المشماش والزبيب اللي قطرتهم مليح، ونزيد الجوز المقطع. ندير تاني رشه قرفه ونخلط العقدة نتاعي مليح. ودرك نجيب الورق تاع ديول. هنا ديت برك نص ورقة تاع ديول، ندهنها مليح بسمن دايب ونحط العقدة ونلويها بهذه الطريقة. هاد اللويه اللي راكم تشوفوا فيها تخلي الحبة تاع سيجار تجي مقرمشه بزاف، على خاطرش غادي يكونوا بزاف نتاع اللفات. نحطها في ال papier cuisson في الصينية ونكمل كاع الكمية اللي عندي. الحشو اللي درناه في هاد les cigares بزاف بنين، وغادي vraiment الواحد كي ياكلهم يتفاجئ بالبنه اللي غادي يصيبها لداخل. طيبتهم 20 دقيقة على 200 درجة وهما هكذاك سخان. رشيت شوية من عسيلة الوجدان ذات الجودة العالية و surtout اللون والريحة المتميزين. سخنتها شوية باش تخفاف واستعملتها. وكانت هذه هي حكايتي لنهار اليوم على الوجدان، وانتوما خبروني واش حكايتكم على الوجدان. À la prochaine.